سلام كبرات بيتسب ماردا تايمز نلوم علت استفالالو مزاقبت داسيسنا مرتوعتات تقيسنان هتصارينان زغربنايم حدش تحبريتاتات حزنا لكم قريبنا لنا نايلوم رسوانين بزعبا معبالة أورنت قرنا أفريكان أسلالفا هقرات تزوبان كوينو بفلاي دما قداي بوليتيكا إثيوبيا والناس صحبت ماخل مخوانو قصيلو لزبليوم إذا كنبل زخالنا بشاعت وصرو سوداناوين عبالات عمز تعطو قجلا الريسيف أب إثيوبيا صفيح معلمن موافرن كوهابون كلو مدلاو توجيو أبناي موداتا معرافي ركبو انتاي نتزو قداي بزقبا نزرو الدوسب إذا عبيت أقام حيزو خمس زخيل أجندايو بمنصر ربحة تقراين ترين عيدما أزيو حدقنيا صعبين كم تزخيل حدقنيا زوباو متفنان كم زولو زمالاخت كونتاتيوم إذا خنبل زقددنا سرعات بلسقنا إثيوبيا نزعتو قجل حيل السودان نابربحو بموعال أبلع الهزبي كالتو تسخر عتن منبار كم مسالل كتقومو اللي خيل يزبل سقاعت سلزلويو كابزب توسخي أمونغو هايمانوتاتن بهيراتن حاوي بمدقوالن كرحنت بمفتارن عدم سلطانون من نوح كم كاند استراتيجاوت المقريسو من قصقاس مجمارو كونتات إثيوبيا نداتو ساسبن ناتحلالخن كقص المخانو يزرد أكام بقبرش براو من قصة عربي مريت زمسوات سراوي تعمل شرع وي RSF أبلعلو سلاماويان نسوهات زيقاتات سودان زفت صموصف زيبل قبن زر مصنات علم بحر دمسي أبزو قزلو قوان إثيوبيا قنا حيلو هاتناخيرو اندقنا دم عشلاتن عديتاتن كستي أقب بلاخت لغو نسابات نفسا زخونت هاقر عربي مريت مخيرا زكيرا ناب تقبار آتيات ركب ازود ما بتعمل بزوح $1 بليون زفسسو بروجكت متنخار سراويت دعم سريع بالجنرال البرهان زمرح منقست تهاجر نمقلبات راي زي كونس بوانو إثيوبيانو عطوات أبزبيتاو بوليتيكاو زعباتاتون دمس هزبن معفان كتقامولهم كم تغيل قدوسات زيغاتات سقاطهم يقلصوم بفلاي مستقراي أبزهلو كوينات سرعات بالسقنا نزوم عطوات كم توسخ حيلي كتقامولهم كم زخيل يزن قرزولهم سرعات بالسقنا كم تقد محموش عامت ناب تقراي انتزمت سراويت صومال سراويت إيرتران كالوت قداماوين حيلتاتن اختيتو هزبن عدن زبرسة كمتي أصوراتن حيل سبن وصاة تقيمو چكانو زمسكرلنا مسايت راي زي كونس مسكولهم هزبتات قربابتهم ون كدام يميلو وفيرو مسالا دخمتن دحرتن مرحت حوحات حساب لبو سميرلو زدالي يقول عينت بقل فقيع خساب زولو تواسيو يوم سرعات بلسقنان دناقور مرحت تقراين هزب تقراي مسكولو خدامة غيرم ويم بزيكا مس هزبن منقستن سودان مالتيو يخون انبر ابت جونوسايداو كوينات مريت صبيبو بيمان صقام مريت كم عنقو صبيباتو ناب سودان ابز تسددو الأوان صلات هزب تقراي نتقارو سلزعقوبن بسلام كنبرو سلزقبرن تراي ابلعل هزبن منقستن سودان كيم قواصيروم معالتن حلو دحر مصنح أمونغو سوداناوين حيلتات كوينات حد مول عسعيبو اب قد نتجكانن أشبارن حيلا الريسيف تسلفهم كونتات بوليتيكا سودان كوساسب مقبار تراي زي كونس اب سودان تعاقب زولو وصو حزب تقراي اب تخوينات يساتف كم زولو سحت حبريتا بموزع كابناتهم بتر زملت هزبي بتر قبر شبراو دعمل سريع كعرفو دقاقيمهم ساويعمون تمحصينمون معراب تقراي مليوم نموراس رست هزب تقراي بورار كتت آتيخا منزع خان موساد ناي بعل خان مقبار يتكمي زولو كل عينت قبن فسيمهم كساقبو زي كالوزوم كدعات كشعات وررتي نتقزير حزين اللو اب ايدم زودق هزبي بدو اقاصيلوم كم انسسا حريدوم ايدون اقرون ندحريت اسيروم مسيوتو ناب زملأ وحج كرم تروبا تكزا دربيو ماتيوم كي اغلوم نتا املاخ ترفي لواه سودان زاتوتيوت نمغزاف ولا اكساب حزي دك اس كم زي وسدوم تتقليعوم كزاربو يوم زوعلو تلمومن مسخع دما يحقزنا يوم مسبلووم منقستات يخون قبر شبراوين عطوات بحبار نمسرح قال كيدان اسيروم اللو كمتو الشمع عربي ميريت زخونه قجلا الريسيف كاند تحبابر زتلمون مخان تحاريو ناب تقبار تاعتي اللوم دعمل سريع بشاعت زغصرو حدش تابالات ملميلو ناب إثيوبيا بمسداد اب كلل بينشانقول قمز تدالو اللوم ما اخل تعليم سفيح سلطناك وهابون بمقبار بمبرق سودان حدش متقعت بمخفات ابلعلو سراويت سودان صلوا مفتار زبل تلمزلو انتغون اتوانا مصرقنا ابدوب مبرق سودانن معراب تقراين زركب ارم 7 سراويت تقراين موقع كم زخونه نزحبريتا قربت زلوم اكلات يزاربو بتوسخين ابدوب ايرتران سودانن ون سحيبكا بموساد ابوسن بوتاتات معراب سودان ستوسن حيل الريسف ناب مبرق سودان غوتيتكا بممصا
ቅድም ኢሎም ህዝብ ትግራይ አንጻርኩም ተቃሊሱ ክትሰዓሩ ገይርኩም እዩ ክብሉ ስለጸንሑ ኣብ ልዕሊ ህዝብ ትግራይ ናይ በቀል በትሮም ክዕርፉ ይደፋፍኡዎምን ይልምንዎምን ከም ዘለው እሙናት ፍልፍላት ሓበሬታ ይገልጹ ኣብ መዋስንቲ በረኻታት ሸረሪናን በረኸትን ዝንቀሳቀስ ኣርሚ 70 ሰራዊት ትግራይ ብስርዓት ብልጽግና ከም ዋና ስጋኣት ስለዝውሰድ ሓበራዊ ስጉምቲ ክውሰደሉ ኣብ ሓያል ምሽበሻብ ይርከቡ እዚ ከምዚሉን ከሎ ኣመራርሓታት ህወሓት ህግደፍ ኦነግን ፋኖን ምስ ብጀነራል አልቡርሃን ዝምራሕ መንግስት ሱዳን ሓዱሽ ናይ ሓባር ቃልሲ ንምውላዕ ይንቀሳቀሱ ከም ዘለው እውን ተገሊጹ እዚ እውን ሓዱሽ ዞባዊ ሳዕቤን ከምጽ ዝኽእል ኣካይዳ ከም ዝኾነ ተንተንቲ ፖለቲካ ይዛረቡ ብሓፈሻ ኣብ ዝቀርና አፍሪካ ዝረአ ዘሎ ምዕባለ ጽምዶን ኣሰላልፋን ንህዝቢ ትዞባ ናብ ዝለዓለ መከራን ጸበባን ዘእቱምበር ሰላምን ልምዓትን ከረጋግጽ ከም ዘይኽእል ፍሉጥ እዩ ስለዝኾነ ድማ ቅንዕና ዘሎ ምሕደራን ፖለቲካዊ ሰላልፋን ኣገዳሲ እዩ ንብል ዘለና ክቡራት ተኸታተልቲ መደብ ዜና ማርዳ ታይምስ ንሎም ዘዳሉ ናይ ዕለታዊ መደብ ኣብ ዝንዛዝም ኣብ ዝቕጽል ብኻልእ ርእሰ ጉዳይ ክሳብ ንረኸብ ሰላም